اليوم رح نجرب افخم بوفيه افطار رمضاني بكل الامارات باطول برج في العالم، برج خليفة. لحاله هذا الله. للي ما شاف برج خليفة من جوا، هذا هو برج خليفة. اوه، حاطين الفوانيس والشمعات في الاراضي. تعالوا اورجيكم على السريع البوفيه بشكل عام. اول شيء عندكم قسم الحلويات، كانه هدول بيشبهوا ال donuts. هاي هون عندنا القيمات اماراتيه. السلام عليكم. This Indian food, right? Spicy one. What's this? This is Indian most street food, papdi chaat. Street food. نفطر على اكل هندي. بسم الله الرحمن الرحيم. بيعملوا هون المعكرونه حسب طلبكم. هاي المكونات، وهون بتكون المعكرونه جاهزة. هون السلطات وما سلطات للناس ال vegetarian. هون في قسم خاص للسوشي. هاي اول مرة بشوف هيك شيء انا. وهون عندنا الاطباق الرئيسية. حطيت يمكن أكثر من 15 نوع من الأصناف. عندكم هاي أكلة هندية، قالوا لي إنه فيها حر، ماني فهمان شو هاي. شيء غريب جدا. هي حدة بس طعمتها كثير غريبة. بسم الله ولا آخرهم. هاي أتوقع كباب. انتو شيكم الأكل كله. شوفوا لي على هالقعدة والإطلالة، اسمه أرمني مجلس. شي wow، إطلالة برج خليفة. هذا الروبيان المشوي أنا بعشقه، بس غالبا هذا ما بتاكل. هلا هاي الحيطينة محرمة ولا ايش هاي؟ عن اخت التطور. محرمة؟ والله؟ ايه وسخنا لهم اياها. الله وكيلكم اول مرة عبوسة. هاي السوشي. جاي على بالي جرب هالاختراع هاد. حرفيا عم باكل اكلات وطعمات اول مرة بتمرق على لساني. هذا المنسف باللحم بعرفه انا. صراحة البوفيه رائع والأصناف جدا طيبة ومنوعة جدا جدا، والسعر رمزي جدا، 385 درهم على الشخص الواحد. هذا كان إفطار اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. كالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.